في لحظات كتيرة في حياتنا اللي بيغير مصيرنا مش حدث كبير ولا مصيبة مفاجأة ولا كارثة نازلة من السماء. أحيانا اللي بيكسر حياتنا فعلا هي نصيحة بسيطة حد قالها لنا من قلبه واحنا رفضناها علشان بس حاسين إننا فاهمين أكتر. سامي كان واحد من الناس اللي الكل بيشاور عليه وبيقول ده مستقبله مضمون، ذكي، لبق، بيعرف يتكلم وعنده ثقة في نفسه تخلي أي حد يسمع له. من صغره وهو متعود ينجح في المدرسة، كان من الأوائل في الكلية، كان معروف وفي شغله بيتحرك بسرعة، كان دايما سابق سنه بخطوة، وده بالظبط اللي خلاه يحس إن النصايح مبقاش ليها مكان في حياته. سامي كان مؤمن بحاجة واحدة بس، أنا لوحدي كفاية. أبوه كان راجل بسيط تعبان طول عمره بس عنده حكمة سنين، كان دايما يقوله اوعى تستعجل، اللي يطلع بسرعة بيقع بسرعة. سامي كان يسمع الجملة دي ويبتسم، كان بيبتسم ابتسامة فيها احترام بس الثقة فيها زيادة شوية. كان شايف ان ابوه طيب زيادة عن اللزوم وان الزمن ده كان محتاج جراءة مش هدوء. بعد التخرج سامي اشتغل في شركة كويسة، مش احسن حاجة بس كانت مستقرة، مرتب ثابت وشغل ماشي وخبرة بتكبر. بس سامي ما كانش شايف ان ده كفاية، كان دايما بيبص حواليه ويشوف ناس اصغر منه ركبوا عربيات، فتحوا مشاريع وبيتكلموا عن فلوس وارقام. جواه صوت بدأ يعلى، انت ليه واقف مكانك؟ وفي يوم قابل واحد صاحبه قديم، شخصيته قوية، كلامه كله ثقة، وبيحكي عن مشروع هيكسر الدنيا، ارباح كبيرة، مخاطرة محسوبة، وسوق عطشان. سامي اتحمس، قلبه دق بسرعة وحس ان دي فرصة. رجع البيت متأخر وقعد مع ابوه حكاله، فابوه سكت شوية وبعدين قال له جملة واحدة، يا ابني استنى، اتعلم الاول، خد خطوة صغيرة وما تحطش كل اللي معاك مرة واحدة. الجملة دي كانت بسيطة وهادية من غير خوف ولا تهويل، لكن سامي حس بحاجة غريبة، حس ان النصيحة دي بتقلل منه. قال لنفسه هو فاكرني صغير؟ هو فاكرني مش فاهم؟ رد عليه بنبرة هادية بس حاسمة، ما تقلقش يا بابا، انا عارف انا بعمل ايه. ومن اللحظة دي القصة بدأت تاخد اتجاه تاني خالص. سامي بدأ يحوش فلوس، ساب الشغل واستلف شوية وباع حاجات كان بيحبها. كان كل اللي حواليه كانوا بيقولوا له نفس الكلام، اهدى، خد وقتك، الموضوع ده كبير. وهو كان بيرد بنفس الجملة، انا دارس الموضوع، انا عارف انا بعمل ايه. بس الحقيقة انه ما كانش دارس كفاية. بس الغرور بيعمل حاجة خطيرة، بيخلي الانسان يشوف اللي هو عايز يشوفه بس. المشروع بدأ في الاول، حاجات حلوة حصلت، فلوس دخلت، كلام اتقال، احساس بالانتصار. ومن هنا سامي حس بقى ان كل اللي حذروه كانوا غلط. بدأ صوته يعلى، ثقته بنفسه تكبر، وبقى هو اللي بينصح غيره. لكن المشاكل ما بتجيش مرة واحدة، بتيجي نقطة نقطة صغيرة. شريك اتأخر، مصاريف زادت، سوق اتحرك عكس المتوقع. وسامي كان دايما يقول ده طبيعي بيحصل في أي مشروع. بس القلق بدأ يدخل قلبه، ليل طويل، نوم متقطع. وفي يوم ضربة واحدة وقعت، قرار حكومي، سوق واقف، فلوس انحبست. في أسبوع واحد كل الحسابات اللي كانت على الورق وقعت. سامي حاول إنه يلحق الموضوع، يستلف، يبيع، يصلح أي حاجة. بس في لحظة اكتشف الحقيقة اللي بتوجع، إنه لو كان سمع النصيحة كان خسر أقل وكان خرج بدري، لكن الغرور خلاه يكمل لحد الآخر. الشريك اللي كان معاه انسحب، الديون تراكمت عليه، ناس كانت بتضحك معاه بقت بتطالبه بفلوسها. وسامي كان أول مرة في حياته حاسس إن هو مش فاهم حاجة. رجع البيت، قعد قدام أبوه سكت. أبوه ما قالش أنا قلت لك ومش عارف إيه والكلام اللي إحنا عارفينه ده، وما وبخوش ولا لمح، بس قال جملة واحدة كسرت سامي من جوه، أنا كنت خايف عليك مش خايف منك. الجملة دي دخلت قلبه زي السكينة. سامي لأول مرة شال وش النجاح من على وشه، اعترف لنفسه إنه غلط، مش علشان المشروع فشل، لأ، لكن علشان رفض يسمع. عدت شهور صعبة، شغل بسيط، حياة أقل، تواضع إجباري. بس سامي اتعلم إن الذكاء مش إنك تعرف كل حاجة، الذكاء إنك تسمع للي شاف قبل منك. وفي مرة حد أصغر منه جاي يستشيره، كان متحمس وبيقول نفس الكلام اللي سامي كان بيقول عليه زمان. سامي سمعه وابتسم وقال له أنا مش هقولك ما تعملش، أنا هقولك اسمع وبعدين قرر. العبرة هنا مش كل نصيحة بتقلل منك، وفي فرق كبير بين الثقة بالنفس والغرور. أحيانا النصيحة اللي بترفضها علشان حاسس إنك فاهم أكتر هي بالظبط اللي كانت هتنقذك. اسمع، فكر، وبعدين قرر، لأن الخسارة مش دايما في الفلوس، أحيانا الخسارة في إنك ما تسمعش بدري. وبكده تبقى انتهت قصة النهاردة. لو حسيت ان القصة لمستك سيب لايك واشترك في القناة علشان توصل لك قصص حقيقية بعبرة مختلفة، يمكن تغير طريقة تفكيرك للأبد.